السلام عليكم، اهلا بيكم في الجزء الثاني. عشان تفهم الفيديو اللي احنا شغالين فيه ده لازم تتابع الجزء الاول اللي هو كان الرسم. هسيب لك الرابط فوق في علامه الاي وهسيبه لك تحت في صندوق الوصف. لايك واشتراك في القناه ويلا بينا نبدا. هنبدا دلوقتي في مرحله تركيب الزاويه. قفلنا فلات، هنبدا نرسم الرسمه بتاعتنا تاني من اول وجديد. اول حاجه هنعملها هنقسم السقف بتاعنا نصين عن طريق خطين اتنين، خط طول وخط عرض. طبعا احنا اتفقنا ان الاشكال السداسيه بتاعتنا هتكون على 5 صفوف، صف في النص، صفين يمين، صفين شمال. هتجيب المتر بتاعك وتبدا تقيس من نص السقف لنهايه الجنب، ايا كان المقاس بتقسمه على 4، والنص التاني من السقف بتقيس من نص السقف لنهايه الجنب وبتقسمه على 4. اللي بتعمله من الجنب ده بتعمله من اخر الجنب، وبتجيب خيط العلام وبتوصل العلامات ببعضيها. بص يا فنان، نفس المقاسات اللي انت حددتها بالعرض دي بتيجي على خيط النص، وبتحدد نفس المقاسات من بداية السقف ومن نهاية السقف، وبتجيب خيط العلام وبتوصل العلامات ببعضيها. قسمت السقف بتاعي طول وعرض، هبدا اوصل علام واحد بس. العلام ده هيكون فين؟ اول فراغ جنب خط النص هتقسمه نصين، تاني فراغ جنب خط النص هتقسمه نصين. اللي هتعمله من بدايه الجنب بتعمله من نهايه الجنب، وبتجيب خيط العلام وبتوصل العلامات ببعضيها. ونبدا نفتح برجلين اتنين من سنتر السقف على خط النص لحد تاني صف من صفوف الاشكال السداسيه. البرجل التاني من سنتر السقف على خط النص لحد تالت صف من صفوف الاشكال السداسيه، ونرسم دايرتين.
هنيجي على الخط الفرعي اللي هو بين الصف والصف. طبعا احنا اتفقنا ان الصف ده هيكون عليه قطع سداسيه، الصف الثاني عليه قطع سداسيه، الخط الفرعي ده هو الفاصل ما بينهم، بين القطعه دي وبين القطعه دي. هنبدا نسيب فراغ او مقاس بيت الليد على الخط اللي احنا حددناه ده. بتسيب المقاس او الفراغ اللي انت عايزه بين القطعه والقطعه. الفراغ ده بتقسمه نصين، نص يمين ونص شمال، وبتبدا تفتح برجل من اول سنتر السقف على خط النص لحد مقاس او علام بيت الليد اللي انت حددته، وترسم دايره، وتنقل البرجل بتاعك من النقطه دي للنقطه اللي بعدها على نفس صف النص. بترسم الخمس قطع على الخمس خطوط. وكده خلصنا الاشكال السداسيه على خط النص. بتنقل على الخط الثاني اللي بعده. طبعا احنا اتفقنا ان في خط فرعي بين الصف والصف، الخط الفرعي ده متقاطع مع الدايره. هنرتكز على النقطه دي ونرسم دايره، وننقل على النقطة اللي بعدها على نفس الصف بتاع الخط الثاني. الصف الثاني عندي متقاطع مع الدايرة، هرتكز على النقطة دي وهرسم دايرة، وننقل على القطعة اللي بعدها على نفس الصف بتاعنا. في خط فرعي، الخط ده ما بين القطعة دي والقطعة دي، الخط ده متقاطع مع الدايرة، هنرتكز على النقطة دي ونرسم دايرة، وننقل على النقطة اللي بعدها مع تقاطع الدايرة. وكده خلصنا القطع السداسية بتاعت الصف الثاني. هنيجي على الخط بتاع الصف الثالث، نفس الكلام، الخط بتاعنا متقاطع مع الدايرة، هنرتكز ونرسم دايرة، وننقل على النقطة اللي بعدها مع تقاطع الدايرة، وننقل على النقطة اللي بعدها مع تقاطع الدايرة. وكده خلصنا أول 3 صفوف. هنبدأ نعلم آخر صفين. بين القطعة وبين القطعة في خط فرعي، الخط الفرعي ده متقاطع مع الدايرة، هتبدأ ترتكز عليه وترسم دايرة، وننقل على النقطة اللي بعدها. هنبدأ دلوقتي نقسم الدوائر إلى قطع سداسية. هنقسمها إزاي؟ هتيجي على خط النص وتبدأ تاخد علام يمين وعلام شمال في الدايرة زي كده. أوصل الشكل السداسي ببعضه. وكده حددنا الاشكال السداسيه بتاعتنا. بص يا فنان، هتيجي على اول قطعه في السقف على خط النص. القطعه دي هنغير في شكلها، هنخليها تاخد شكل قطعه ماس. هتجيب خيط علام او مسطره وتبدا توصل علام من بدايه القطعه دي لبدايه القطعه دي، وتبدا توصل علامين 2 من بدايه قطعه السداسي على خط النص لحد النقطه اللي انت حددتها، والجنب الثاني من بدايه قطعه السداسي على خط النص لحد النقطه اللي انت حددتها، بحيث تكون قطعة ماس قطعة سداسي قطعة ماس قطعة سداسي للشكل الخارجي فقط. وننقل على القطعة اللي بعدها نفس الكلام، بنوصل علام من بداية القطعة دي لبداية القطعة دي، ونبدأ نوصل علام بزاوية أو بشطر من أول سنتر الدايرة لحد بداية القطعة دي. ونفس المقاس اللي انت قسته وحددته هنا بتقيسه على نفس العلام ده وبتعمل علام. هنبدأ دلوقتي نحدد الفلات اللي حوالين خلية النحل. الموضوع بسيط جدا، هتجيب شريحة جبس يكون المقاس بتاعها نفس المقاس اللي انت سبته بين القطعة والقطعة، وتبدأ تلف بيها على الشكل الخارجي من كل الجوانب بتاعت خلية النحل وبتعمل علامة زي كده. هنبدأ دلوقتي في مرحلة التقطيع.